بوجه ندائي لسعادة النائب العام للتحقيق في إخفاء وتبديد المهندس عبد الصادق الشربجي رئيس الهيئة الوطنية للصحافة حاليا، من وقت ما كان رئيس لمجلس إدارة روزا اليوسف. بطالب بالتحقيق في إخفاء وتبديد ملف الوظيفي اللي بناء عليه بيتم الترتيب لكل حقوقي المالية والمهنية والوظيفية، وبيمتد كمان الموضوع للمستحقات لأسرتي في حالة الوصول لسن المعاش أو في حالة الوفاة. عبد الصادق الشربجي ادعى إن مليش ملف في المؤسسة وأنكر وجود هذا الملف. رحت للمحكمة، أثبتت تحقيقات وأوراق محكمة استئناف عالي القاهرة وجود الملف وإنه مكتمل. ومش بس كده، الأحكام القضائية اللي صدرت لصالحي كان في أحد أسبابها إن في أوراق لا يمكن أن تصدر على الإطلاق إلا إذا كان في ملف موجود ومكتمل. عبد الصادق الشربجي بعد أن تولى مسؤولية رئاسة الهيئة الوطنية للصحافة بثقة الرئيس السيسي استمر في إنكار وجود ملف ليا بالمؤسسة، وبعد ما أصبحت له سلطات على المؤسسات الصحفية برئاسته للهيئة الوطنية للصحافة، أصبح تابعيه هم كمان بيزايدوا وبيؤكدوا وبينكروا وبيخفوا عن عمد وبددوا ملفي في مؤسسة روزا اليوسف. المهندس عبد الصادق الشربجي من سنين طويلة حجب كل مستحقاتي المالية والمهنية والوظيفية وسلبها واحتجزها بدون مبرر أو مسوق قانوني. بناشد النائب العام باتخاذ موقف وإعادة الحقوق لأصحابها وكشف الحقيقة. عبد الصادق الشربجي ما زال وبيستمر واستغل سلطته في إثبات إنكار عدم وجود ملف، والأدلة المثبتة بالأوراق واللي أثبتتها محكمة استئناف عالي القاهرة بتأكد وجود ملف مكتمل. المؤامرة بتكتمل بعد أن أصبح له سلطة على المؤسسات الصحفية واستمرار تعمد الأذى لي ولأسرتي. أنا بشير عبد الرؤوف، محرر شؤون العاصمة في جريدة روزا اليوسف. السيد نقيب الصحفيين الأستاذ خالد البلشي، آمالي كبيرة قوي معقودة على حضرتك بالتحقيق في الأمر وإعادة الحقوق لأصحابها. فخامة رئيس الجمهورية السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي، حضرتك ائتمنت عبد الصادق الشربجي على الصحفيين وهو علينا غير أمين.